قبل ما تبلش اقول لك تحذير هذا الاكل ليس اكل عراقي كلاسيكي. اوكي والله مره واحده كبه سوداء. ايه واو. هاي الدولمه مدخنه تمام. هاي نشويها على الفحم بعدين نغليها. هاي مش موجوده. هذا مسقوف الدجاج. صح، مسقوف دجاج. شو المسقوف الدجاج؟ هاي يابان شلونكم؟ ايوه وحياتك تقولها يابان شلونكم؟ الله حيه حبيبي حياك. ما شاء الله، مبروك اول شيء على المطعم. الله يبارك لك. اليوم طبعا حلقتنا مع ضيف مهم، قول يا الله. الشيف شاهين ما شاء الله. حبيبي. الشيف شاهين ميزته ان نقل اكل الحضاره القديمه. بس صوتك فضحتنا كل العام تباوع علينا. والله عادي، الامور طيبه. يلا. يعني نقل الاكل القديم، نقل الحضاره القديمه العراقيه وجابها معاصره. صح. يعني عامل خلطات او صنع الاكل العراقي طريقه جديده. بطريقه جديده. جربت كثير اكل عراقي. اكيد ايه. قبل ما تبلش اقول لك تحذير هذا الاكل ليس اكل عراقي كلاسيكي. اوكي. اكلات جديده، أوكي. نكهات جديده، أوكي. اشكال جديده. يعني هذا الاكل مش الاكل التقليدي اللي انا دائما اكله. لا تدور على اكل كلاسيكي، غير شغلات، غير نكهات. يعني هذه اكلات مختلفه 100%. يعني ممكن اكل اكله تسعقني، ممكن يعني شيء من هالقبيل. ما تصعقك زينه وتصعقك مو زين. المهم ما شاء الله بتحصلون رابط المطعم اسفل الفيديو، والمطعم هذا موجود في جميره ما شاء الله. يعني شيء جديد وشيء جميل انك تشوف الحضاره القديمه العراقيه، شيء جديد. حبيبي نورتنا. واسم المطعم يابا. يابا. شو هالاسم؟ والله. انت اكيد كان عندك شيء صراع ما بين تخليه اسمه شينشا ويابا، صح؟ اي صح. منو فاز اخر شيء؟ 100% يابا. فكرت اسم جديد غريب اسم عراقي يابا. الناس العراقيين يستعملوها كثير. ويابا بالياباني معناتها واو، او فد شيء كول، او فد شيء والله خبل. يعني انت انا اشوفك انه مدخل الياباني في العراق شويه. كيف جي؟ عندك الغوزي والدجاج. الغوزي والدجاج. التتبيله مالتهم عمرها 4000 سنه يابانيه. يعني بس التتبيله نستوردها من اليابان ونرتبها احنا ونخليها ويا اللحم والدجاج. ما شاء الله. يعني هالغوزي ياباني عراقي بالضبط. قوام اللحم اوكي حلو. ما في هاي الفايبرز والخيوط. وكانما تاكل جبنه. ونفس الشيء الدجاج، ما راح تحس فرق بين الصدر والفخذ، كلهم نفس الشيء. يلا بلش. شو تبغى نبدا؟ بلش لي بالكبه المدخنه. هذه طبعا الكبه المدخنه من اختراعات شيف شاهين. اوكي، احنا عندنا في العراق اسمها كبه رز او كبه حلب. فاحنا سويناها محشيه لحم وصنوبر مدخن. اوكي. وجواها مايونيز مال العنبه العراقيه مال فلافل. ما شاء الله. سويناها مايونيز. وهاي كيف تناكل هاي مره؟ بالايد تاكلها. مره كذا؟ مره اي. اوكي. الحين انا اول مره، يعني هذا الشيء، يعني ممكن نقول الاكل هذا جيل خامس جيل سادس؟ ممكن. جيل الخامس والسادس من الاكل العراقي؟ ممكن. اوكي. بس مره كذا بدون شوكه؟ اغمسها كذا؟ الكبه تاكلها بالايد. بيديك؟ بيدك. ما في شيء شوكه وقبش هني؟ لا بس اشوف الناس كلها تاكل بيدها هني. خل اكل فيدك. بسم الله. والله مره واحده. اكيد. ما تاكلها مره واحده ما تحس فيها. بالعافيه. الله. ليه ما تاكل انت؟ لسه ما تريقت. الله. مقرمشها؟ شو داخلها؟ داخلها لحم مفروم وصنوبر ومدخنين، ومعاهم صوص خاص مال الكبه. اللي غالب على الطعم المايونيز اللي تحت. اي هذا او الصوص. عجيب الصراحه. بالعافيه. واول مره اكلها هاي بهالطريقه. يعني انت مكست كبه حلب وكبه رز مع بعض بالضبط. كبه حلب وكبه رز نفسها، بس اعطيناها طابع عصري. الحين الشيف شاهين يعني الف اكلاتكم العراقيين. يعني غيرنا شويه. ممكن كلمه شويه. هل انتم تعملون، اكتبوا لنا في التعليقات، تعملون هالسوالف يعني تمكسون؟ طيب عوف هاي. عوف الكبه السوداء. هاي شو هاي الكبه السوداء هذه همين كبه رز بس محشيه ترفل ومشروم وجواها بارميزان تشيز فوم. اول مره اشوفها. انا همين. انا اول مره اشوفها. انت مزمنا. انا اخترعتها هاي. كبه سوداء. ايه
كوبا سودا. يعني اول مكان او اول شخص سويها. تاخذها؟ زي وانت ما بتاكلها يمكن حاط فيها شيء حقي. لا تخاف، اكل. هذا الاكل انا الصبح اذوقه كله والله بس قبل ما يقدموه. الله شكلها غير بعد. تحب الترفل؟ تحب المشروم؟ المشروم احب. خلاص روح راح تحبها هاي والله؟ بسم الله. يعني نقدر نقول كبه بالمشروم يعني؟ كبة مشروم. كبة مشروم. كبة مشروم. عشان نكون اصدق مع العراقيين. كبة مشروم. صح. هاي اول مرة نسمع فيها. كبة مشروم. كلها مرة واحدة. الله. الله. والله يا شيخ ها اني روعة. طيب طيبة. ألف عام. طيبة. ألف عام. تاكل شيء ألف عام. روعة صراحة. بالعافية. الحين انت معتمد على الكريمة والصوص في كل اكلاتك؟ تقريبا لا، مو هي كل كريمه شكل، كل صوص شكل، فكل اكله بيها صوص مالتها خاص وبيها السبايسز مالتها خاص. حلو. فراح تشوف نكهات مختلفه، ما راح تشوف شيء مقلد. حلو. احنا الحين جربنا الكبات، الكبه السوداء وكبه حلب او كبه مدخنه. كبه المدخن وكبه السوداء ما شاء الله، هي كبه مشروم. الحين نبغى نتجرب. راح جرب لي. خليها اخر شيء. اوكي الدولمه اخر شيء؟ عندك على الدولمه، هاي دولمه مدخنه. شوفوا هاي دولمه مدخنه ترى. هاي نشويها على الفحم بعدين نغليها. هاي مش موجوده، دولمه مدخنه مش موجوده. على الفحم. هاي بتخليها اخر شيء؟ اخر شيء. الله. هاي حتى تاكلها انت تخلصها كلها. اوكي زين. جرب لي الدجاج. اوكي احنا بنوقف احترام. اول شيء بنوقف احترام للشيف شاهين. ليش؟ لا والله صح. لان يا تسوي اكل شيء جديد وتعطيه بنكهه جديده، يا ما تسوي. صح. اما بتسوي بتقلد كل الناس تسوي. صح. هذا مسقوف الدجاج. صح، مسقوف دجاج. شو المسقوف الدجاج؟ هاي مكمل. قلنا جديد لكن كل ما نسقف السمك احنا في العراق. بس انا حبيت انه اسوي مسقوف دجاج مدخن. اوكي. والدجاجه مطبوخه سوفيد تقريبا 4-5 ساعات. وبعدين نشيلها نخليها نسويها طريقه السقف، تاخذ الدخان مالتها ما شاء الله. وبيها الجريل مال. الله يعني. والصوص والملاعين. وهو الصوص هذا اللي فيه الياباني بعد صح؟ تتبيله كلها ياباني. تتبيله كامله يابانيه عمرها 4000 سنه. 4000 سنه. شو ما شاء الله. علم من اعلام الطبخ حبيبي في العراق. قول يا الله. زين وهاي كيف ناكلها؟ هاي بالشوكه بالسكين. بالشوكه والسكين. بدينا شويه اتكيت. زي اتيكيت. يعني اوكي. الدجاج بسحب من العظام. ما في عظام. خذ لي هاي الجهه. هاي الجهه بس. انا مشتهيها. تفضل زين. تفضل. وياي شوي. بسم الله. جميله صدقا جميله. قوام مالتها شلون؟ جميله جدا. تعال. مع بالك تاكل جبنه؟ تاكل شو؟ عبالك تاكل جبنه صح؟ مثل جبنه، كانك انت تاكل شو؟ جبنه ولا في شيء ثاني بعد مثل ما اقدر اشبهها باكل موجود. اي لا اشبهها احسن. ما اقدر اشبهها باكل موجود لكن طعمه لذيذ ما شاء الله. الف عافيه. عندي سؤال جدا. يعني انت اول عراقي عملت مسقوف دجاج؟ والله ما اعرف. اكتبوا لنا في التعليقات اذا حد فيكم عمله. ممكن حد عمله. ممكن ما اعرف. زين نجرب العصير اللومي. اي عصير اللومي بصره. جماعة الخير اي شيء صار فيني اليوم هو المسؤول. ابشر. يعني قلنا عصير لومي. عصير لومي يابس. هذا اللومي اليابس شوفوا. هذا يروق لك المزاج. يروق لك المزاج. اول مرة اشوف لومي يابس تسوي فيه عصير. جربه. بدون استروتشي مرة. جرب بس انت بدون تاكل بيدك طالع على الاسترو. الله ذكرني في المجبوس مالنا. يحطون فيه لومي هوايه صح. صدق يريح الاعصاب. يريح الاعصاب. انت بقول لك يعني انت هالخلطه عملتها ما خفت انه ممكن حد يستوي له شيء؟ ليش؟ لا يعني الشيف يوم يخترع اكله يعني مرات ممكن يكون لا لازم. هذا احنا بالعراق نشربه حار. هذا موجود مكان الشاي. مكان الشاي. فاحنا غيرته سوينا موهيتو، نحط له مياه غازيه ونحط له كثير شغلات. هذا موهيتو الاندومي. موهيتو اللومي. اللومي. اوكي حلو. هذا خليها الصب والله عجبني صراحه. بالعافيه. زين الحين شو بعد؟
وكل لي السلطه السوداء. هذا شو هذا؟ فحم داخل؟ هذا باذنجان. باذنجان. في اكتيفيتد شاركول، هذا يسحب كل السموم من الجسم. واو. فانت تاكل ويسحب لك السموم من الجسم. مو بشيف بس دكتور ما شاء الله. لا حبيبي. هذه السلطه السوداء. السلطه السوداء. ما شاء الله. يعني بالعراق اسمه الباذنجان اسود. هذه عراقيه. سلطه الباذنجان هاي. في العراق عندنا موجود من العدد كثير بس بهاي الطريقه العصريه. تعرف ليه قالوا لا؟ أنا يوم أقرأ عن المطابخ العالمية والعربية يقول لك المطبخ المغربي هو المطبخ العالمي العربي الأول. ليش؟ لأن أطباقه يتقبلون الأوروبيين والفرنسيين لأن جاية شوية لهم مزيج. هذه الأطباق العراقية ممكن يعني أطباقك العراقية هذه ممكن توصل للعالمية بهالشكل. شوف ذاك الطاولة؟ ألمان قاعدين ياكلون. عجبتهم الدوم. ما شاء الله جميل. الطاولة اللي كانت هناك روس. الله. ترى اقول لك ترى اذا تنوع اذا جو الاجانب وجو الغرب اكلوا منها بيكون المطبخ من مدرج. اكيد لازم كل من جوا. كل اكله عندك لازم فيها خارطه. لازم تنزل من جوا ذاك مع هذا. هاي شويه تاخذ جبن. هذا الجبن اوكي. قسم انزل. اوكي. يلا تنزل جوا. ناخذ ورقيات شويه. الله ورقيات. الله جوا شيل هذا بس شيء. لا شيل بعد جوا. باذنجان في بعد خضره. الله انت لازم تاكلها في ايدك. جي. اوكي ايوه كذا روح. الله كذا احسن شيء. بسم الله. خاطره مقصوره هذه. لا تخاف ما صار شيء. الله جميله. فيها تتبيله خاصه، فيها كثير انواع من الصوصات. جميله جدا. بالعافيه. شو قاعد تسوي انت شيف؟ اريد نقد. والله للحين ما في نقد للاسف. لا للحين لقانا واحده نقد. لقانا نقد بينتقدونك يا جماعه. بالله عليك. ايش بيك؟ يعجز لساني والله. لا قول يا الله. لا والله قول. ترى الحق ينقال. اكلات اول مره تاكلها لكن ذوقها رفيع جدا. الحمد لله. هذه يباله تحيه. اوكي. وهذا الغوزي العراقي بطريقه عصريه جدا. صح. من ايد الشيف شاهين ما شاء الله عاملنا بطريقه النكهات اللي فيها عمرها 4000 سنه من اليابان. ايوه صح. خبرني عنها. غوزي. بس نقدم الشانك. اوكي. نحطه في سوفيد. اوكي. نطبخه 12 ساعه. اوكي. وراها نشيلها ندخنها على المنقله. اوكي. نخلي فوق الرز مطبوخ بالمرق اللي يطلع من السوفيد. اوكي حلو. اوكي. ووراها نخلي الصوص من المرق همينه مال اللحم. فكل ما عندنا ويست، كل اللي يطلع من اللحم نستعمله في هذا. واو. فانت عندك هذا طن لحم. واو. زين عندي سؤال ثاني. أمر. شو سالفه الصحون هذه؟ والله الصحون دوختنا. والله انت يعني تفصيلها اكيد صممناها خاصه للمطعم. ويعني كلها من البدايه للنهايه. الله. كلها براندد. الله. شيء مرتب ما شاء الله. الحمد لله. بدينا من الصفر يعني. بديت من الصفر. الحمد لله. الله يوفقكم. الحمد لله. زين. شوكه؟ في ايدي؟ اكله في ايدي؟ يلا جرب. اكله في ايدي بعد الدولمه صح؟ يلا بعد الدولمه. اوكي. شوفوا ما شاء الله قطعه اللحمه شوفوا. الله. هذه الموزه. هاك لا خليني بيدي. يلا. ما عليك. يلا. اوه ما شاء الله. شوفوا جماعه الخير. شوفوا اللحمه. لا فيها خيوط. ابد ما فيها خيوط. الله. شوفوا اول شيء اهم شيء عشان انتقدك او اتكلم عن اللحمه لازم اجرب اللحمه بروحها. يلا جرب اللحمه. بسم الله. الله. لا اشتم ريحتها انا. تدوخ والله. بالعافيه. والله تدوخ. الف عافيه. تدوخ جد. تدوخ. بالعافيه. زين الحين نجرب عيش الغوزي. طبعا نضرب بالخمس. الله. احنا نسوي مطعم فاين داين. اجى سلطان خرب الفاين داين. اللي قاعد يكور همين. هذا ما راح يتكور. كور رز بسمتي. اي والله ما شاء الله ما يتكور ما شاء الله. ما يتكور لا. بسم الله. رز ما معجن. حلوه. بالعافيه. لقطه هاي. والله من النوادر. الف عافيه. من النوادر هذه. انا قد ما مدحتك اليوم لا
بينتقدون العالم. لا والله الاكل لذيذ، الاكل طيب. القى لك فد شيء، ها؟ القى لك فد شغله منه. بالمناسبه هذا منيو تجريبي. ها؟ هذا المنيو تجريبي، يعني هاي الشغلات اللي الناس حبوها خليت لك اياها. ما شاء الله. طبعا هذا المنيو كامل. هاي كامل المنيو تقريبا. الدولمه هذه اللحم مالتها مفروم في اليد. باليد. في اليد 1 سنتيم مربع اقيس لهم اياها. اوكي. وبيها ليه همين. حلو. مطبوخه مشويه مشوية. على الفحم، وبعدين نغليها. طبعا هاي الدولمه سموك. سموك مدخنه. اول دولمه في العالم العربي وفي العراق دولمه سموك. ان شاء الله تعجبك. انا ما جربتها. يلا. شو قلت لي انت؟ شو ان القطعه كلها شو؟ القطعة كلها لاجعه. شو يعني لاجعه؟ يعني كلها فيها هذا الشار المحروق شويه. المحروق شويه، الكرمله. ما شاء الله، كرمله. كرمله. الله. زين الحين شو نجرب الدولمه اول شيء؟ كيفك؟ في عندك كل شيء. احنا نحب نوقف للدولمه احترام. يلا. زين. روح. خذ الله. هاي بصلايه، هاي بصل. اوه. انت تحب البصل اعرف. تابعك كان يعرف ايش تاكل. تابع. ما شاء الله، شوف لجعه. شوف اللجعه. الله لجعه، بسم الله. جوعنا. واو. تاكل من الفراغ. حبيبي بالعافيه. عظيمه هاي الدولمه. السر في السموك صراحه. طبعا يعطيك نكهه غير. نكهته غير. اول مره اكل دولمه بهاي الطريقه. الف عافيه. هذا شجر. شجر. هذا شجر. اي تعرف الشجر. كوسه. إيه. احنا نسميه كوسه، تسمونه شجر؟ شجر اي. لا بسم الله. روح شوف كلها احجام صغيره يعني. بالنسبه لك اكيد. ليش سووا لنا احجام صغيره؟ حتى سهل تاكلها. اوكي. هاي لهانه. لهانه؟ المصريين يسوون كرنب محشي وهذا. كرنب محشي، هذا هو الكرنب يعني؟ يعني انا احب لما يكون ينطي نكهه حلاوه اكثر. تعرف الكوسه اللي اكلتها؟ ايه. يا ابني يحترق. بالمناسبه هذه يجون عليها يعني يسافرون ويجون. مع العلم انه تجريبي، جاني واحد قال انا عندي جاي من العراق رايح لامريكا، نزلت ترانزيت بدبي حتى اكل دولمه واطلع. هاي الدولمه. اي والله هاي غريبه صراحه. الحمد لله. لذيذه. ما تحط لي لحم؟ داخلها لحم. احنا اللحم انا احط لحم، كوب لحم كوب رز. يعني كميه اللحم مقاربه للرز. والله لذيذه. فتحس فيها نكهه لحم قويه. لا انا اقصد يعني ريش ولا شيء. لا الريش تخرب مع الدومه، حموضه الاسد مع الدومه يخرب الريش عزها. في سلق. هذا السلق. شنو هذا؟ هذا السلق. اوكي. هذا اللي احنا بنتكلم عنه. تشريب. اوكي. سويت تشريبه. الحين ها ورق عنب. هذا سلق. لا شو كيف تفرق بينه والورق عنب؟ اللون. اللون؟ اللون هذا اخضر فاتح، ذاك يصير اخضر غامق. ما شاء الله. يعني هذا سلق. هذا سلق. سلق ولا سلق؟ سلق. اوكي. اكتبوا شيء عن الشيف شاهين. حبيبي. عن اكله. حبيبي. اكتبوا شو احسن اكله للشيف شاهين اخذتوها من قناته. يلا خلينا نشوف. يلا يابا روح. والله لذيذه بالعافيه. صراحه اكلك لذيذ. بالعافيه. لذيذ جدا. الحمد لله. اللي ما قبل لازم يجي بعد الفيديو. لازم بس لازم يحجزون يعني اسبوع شويه محجوزين. صح. واللي يبغى عشان ما يتعنى يتصل احسن. انا عن نفسي عشان اجي هني تريت اسبوع. انت عندك واسطه. وعندي واسطه بعد. باقله بالدهن. ايوه ماكل تشريب هذا باقله شو اسمه هذا؟ تشريب الباقله. تشريب باقله وعنده تمن باقله. بس هذا شكله غير. هذا شكله غير. هذا الباودر مال الشبنت. هاي باقله خضراء. وصوص مال لبن وفي خبز مقرمش. ما شاء الله. الله. شو اسمه قلت لي؟ هاي سلطه الخضراء نسميها. وهذه السلطه الخضراء باقله وصوص مال لبن. صوص مال لبن. شلون الفته شويه مقاربه مثل ما قال الشيف. روح. اوكي. اوه. خذ بيها الصوص. اوكي. والله انا لو باكله بايدي احسن. انت كل شيء تاكله بايدك. بسم الله. بالعافيه. شو هالشيء؟ شو هذا؟ تفتح الشهيه. تفتح الشهيه. يفتح ابو الشهيه. وما شاء الله كذا احنا خلصنا المنيو الموجود حاليا. هذا منيو تجريبي. ان شاء الله بعد اسابيع قريبه بيكون المنيو الكبير. صح. طبعا اي واحد يبي المطعم بحط رقم تليفون تحت، لكن اتصلوا فيهم
ضروري لانه زحمه. صح. ما نبغى حد ينحرج. ان شاء الله. واهم شيء الغاليين، هالفيديو ان شاء الله نبغى يوصل لكل مكان. ان شاء الله. لايك واشتركوا في القناه. حياكم الله. مع السلامه. يلا ناكل هسه. اي والله الحين ناكل. الحين ناكل. يلا كات.